أعزائي المشاهدين مشاهدي برنامج أهل القرية، برحب بكم وحلقة جديدة من حلقات البرنامج. النهاردة زيارة كاميرا البرنامج لقرية أبو شحاتة التابعة لمركز مطاي محافظة المنيا. كل سنة وحضراتكم طيبين بمناسبة شهر رمضان الكريم. يا رب شهر كريم علينا وعليكم، وربنا يتقبل مننا ومنكم. الحقيقة في سمات معينة، وفي مشاهد ثابتة معانا وفي حياتنا بيتميز بيها المجتمع المصري احتفالا بالشهر الكريم. توارثناها منذ قرون طويلة، وبتتميز الحقيقة هذه أو تميز هذه السمات الشارع المصري والبيوت المصرية خلال شهر رمضان. أهم هذه السمات هو فانوس رمضان، لكن الفانوس له أشكال عديدة جدا ومكونات مختلفة. النهاردة معانا أحمد سعيد، ابن مركز مطاي محافظة المنيا، من المهرة في صناعة نوع معين من أنواع الفوانيس. البداية برحب بيكم، سنة طيب. اهلا وسهلا بحضرتك، يا أهلا بيك. وكل سنه وحضرتك طيبين جميعا. يا أهلا بيك. إيه نوع الفانوس ده أو اسمه إيه؟ هو الفانوس دوت نوع خياميه، يعني بيشد بالسلك برضه، وفي كذا منتج ليه. يعني انا بشد اكتر من 20 منتج، من 20 اصغر شكل؟ 20 شكل. لكن المكونات واحدة. المكونات واحده، اللي آه. هو شغل السلك والخياميه. سلك وخيامية. الخيامية اللي هي القماشة اللي فيها كل الصور الخاصة هي برمضان. لها اشكال ولها اسامي